السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو ديال تتمة قصة سارة اللي فيه غادي نعرفوا شكون المرأة اللي شافت سارة، واش يوسف ماشي باها الحقيقي، وشنو هو اللغز ديال هاد القصة. هادشي كامل غادي تشوفوا في القصة، خليكم مع الفيديو حتى الأخير. سارة بقات واقفة قدام المرأة، والوجه ديال الراجل اللي كيبان فيها ماشي وجهها، نفس الملامح اللي كانت في الصورة اللي لقات مع امها، ونفس الصوت اللي قال أنا ما مشيتش، كنت كنتسناك. ولكن هاد المرة سارة ما خايفاش، حيت عقلها بدا يربط الخيوط. في التسجيل الأول الأم قالت يوسف ماشي باك، في الصورة كان راجل آخر، في المرأة بان نفس الراجل، يعني يوسف اللي مات ماشي الأب الحقيقي، وهاد الوجه اللي كيبان في المرأة خاصو يكون باها الحقيقي. سارة قربت المرأة وبصوت مرعوب ولكن قوي قالت إلا كنتي بصح علاش خبيتي عليا، علاش خليتيني نعيش في الكذوب؟ وفجأة الضوء رجع والمرأة رجعت تعكس وجه سارة فقط، ولكن كان حدا رجليها شي حاجة طاحت من الفوق، مفتاح آخر ومعاه رسالة بخط يد راجل. سارة خدات الرسالة وبدات كتقرا: أنا الأب الحقيقي ديالك وسميتي الحقيقي عادل. الأم اللي رباتك كانت عارفة الحقيقة ولكن خافت تقولها لك. سارة بدات كتقرا بعمق، قالت الحقيقة ديال الأم ديالك ماتت في حادث كبير، وأنا دخلت للحبس ظلم حيت لقاوني في بلاصة ما خاصنيش نكون. الأم البديلة كانت صديقتنا وتكفلت بيك حتى نخرج. أما يوسف فكان غير راجل اللي تزوجات به باش يحميك، ولكن ماشي باك. سارة حسات قلبها كيتقطع، هادشي كامل عمرها ما تخليلاته. كملات الرسالة: ملي خرجت من الحبس حاولت نتواصل مع أمك البديلة، ولكن هي رفضات حيت كانت خايفة تفقدك، وأنا ما بغيتش نعقد حياتك. ولكن ملي قربت نموت قررت نخلي ليك الحقيقة. أنا ما عمري خفت من الموت، غير كنت خايف تموت الحقيقة معايا. سارة هبطات دمعتها، ولكن أخيرا فهمت، يوسف ماشي الأب، الأم البديلة خبات الحقيقة باش تحميها. الأب الحقيقي كان في الحبس، والرسائل والتسجيلات ماشي رعب، غير محاولة باش توصل الحقيقة. وفاش سالات الرسالة كان آخر سطر: راه ما بقى عندي وقت باش نشوفك، ولكن عارفي السر، عمري ما هجرتك، كنت غير مسجون. سارة بقات ساكتة دقيقة كاملة، ومشات تحل الصندوق بالمفتاح الجديد. لقات فيه شهادة الميلاد الحقيقية ديالها، وصورة ديال الأب الحقيقي وهو شاب، وحكم قضائي كيقول أنه تبرأ من التهم قبل ما يموت بشهر، يعني الأب خرج من الدنيا والحقيقة نقية. سارة بكات، ولكن داك البكا ماشي خوف، كان ارتياح. خرجت من الدار القديمة وسدات الباب وقالت بصوت مسموع: شكرا، على الأقل عرفتك. وبدا النهار يطلع، وهذه كانت أول مرة سارة تحس بالسلام. لا رعب، لا أشباح، لا وجوه في المرأة، غير الحقيقة، والحقيقة وحدها. إلى عجبكم الفيديو ديروا جيم، واللي مازال ما مشتركش يدير أبوني وضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد.